شكرا سيد الرئيس. مرحبا بالسيد الوزير بكل اطارات الوزاره. سيد الرئيس، هو في الحقيقه كيف نحكوا في الوزاره هذه اي نجم نرجع ونزيد كما قلت الباشا وزراء ومن غير تشنج ومن غير امور شخصيه، خاطر احنا رانا زعام ياسر ولينا في تونس، كل واحد تحكي معاه على مشكله وزاره تولي مشكله حزبيه ومشكله. نحكي مع السيد الوزير الان ومع الاداره نتاعو والاطاراته كيف نرجعوا نحطوا بلاي باك المداخله نتاع ولد عم مناول نتاعي والمداخله نتاع عم مناول ما تبدل حتى شيء، نجم نحطها غاديك يتفرجوا فيها الناس، هي بيدها الاشكاليه. باهي، لكن اليوم شنو اللي صاير؟ اليوم ولات مشكله وطنيه، اليوم نحكيو على انتخابات 2019. كي نحكيو على انتخابات 2019 الناس الكلية تحكي على حياد الاداره، واهم حاجه كي نحكيو في حياد الاداره نحكيو على وزاره التكنولوجيا والاتصال، لأنه اليوم الناس الكل حتى في موقع الاتهام، والناس الكل تحكي على التنصت، والناس الكل ولات تحكي واتساب، وحتى الواتساب ولا مخترق، وهذا الكل دليل انه ما عادش ثم ثقه مهتزه، ما عادش ثم ثقه اصلا، يعني الامور الثقه ولات مهتزه بين الناس. واذا كان احنا اليوم ساعات يجيك شكون يحكي لك في حديث حكيته انت وواحد اخر في التليفون، معناها لاني كاي ما عادش نحكيو احنا فهمتني ولا على شكوك، ولات بالحق ثم تنصت موجود وثم ناس واصله في الامور هذه. شنو هو الشيء هذا اللي قاعد صاير؟ وشنو هو الهيصله الموجوده خاصه على السياسيين؟ لهنا نحب نحكي يا اخي قل لي احنا في دوله ولا في عصابات؟ راهو احنا كلامنا نقولوه فيه قدام الراي العام، ونقولوا فيه ساعات في المكاتب معاكم سيد الوزير اكثر من نحكوا في التليفونات. معناه بالتالي ما عندنا ما نخبيه، واللي يخبي فهمتني ثم ناس مختصه وثم اجراءات قانونيه يمشي لها. اليوم شنو هو راي السيد الوزير في الاتهامات المتوجهه ليه ولوزارته في استعمال الوزاره لاغراض سياسيه؟ في انه اليوم نلقاو النقابات الاساسيه تاع قطاع التكنولوجيا والمعلومات تقول اللي ثم برنامج لضرب القطاع والسيطره عليه وعلى معطيات اجهزه الدوله الحساسه تحت غطاء التعصير ودفع الاقتصاد الرقمي. الكلام هذا مش عماد ولد جبريل قال. تقول كيف في بيان تنديد انه المجله الرقميه التي سيقع اصدارها قريبا ما هي الا واجهه تخفي توجهات واجندات تخريبيه لا وطنيه، سيكون من الصعب اصلاح تبعات فحواها او تلافيها. تقول كيف في البيان متاعها تعمد تعيين احد مقربيك رئيسا مديرا عاما بالوكاله التونسيه للانترنت في مخالفه للشروط والقوانين الجاري بها العمل. كيف انشاء مؤسسه موازيه لقطب الغزاله واخرى للمركز الوطني للاعلاميه واستحواذه على بيانات خاصه بالبريد التونسي واقصاء اخصائي الوكاله الوطنيه للسلامه المعلوماتيه وتهميشهم والغاء العديد من الادوار. وطالبت الوزاره هي النقابات هذه انه ثم اخطار كبيره تمس امن البلاد، وطالبت بتحييد وزاره التكنولوجيا والاتصال. احنا ما نحكوا على التحييد تاع الوزاره، لكن نحكوا على تحييد القطاعات هذه والمؤسسات اللي تابعه الوزاره على الاقل بالنسبه لي، وتعيين كفاءات وطنيه مستقله على راسها. احنا كيف نرجعوا للمداخله قديمه في الموضوع هذا، كيف حكينا على الوكاله الوطنيه للسلامه المعلوماتيه وحكينا كيف على قطب الغزاله، اما اهم حاجه اللي حكينا عليها هي المركز الوطني للاعلاميه، وقلنا انه المركز هذا يمثل شريان الدوله، وقلنا ان المركز هذا متصله به كل الوزارات، واذا كان فهمتني ولا متصله به كل الوزارات وقت اللي يولي مهمش المركز هذا وقت اللي نعملوا له مؤسسه موازيه تخدم خدمته، ايش معناه؟ ولات عندنا دوله داخل الدوله؟ ولات عندنا ناس اقوى من الدوله؟ المركز هذا مو مركز وطني. اليوم المركز هذايا المعطيات الشخصيه نتاع الناس الكل عنده، وكي تعمل انت تهمشه ما عادش يخدم خدمته هو، وكي يولي المركز هذايا فهمتني ولا عباره على ناس مجمده مش قاعده تقوم بنشاطها، وكي نعملوا له مؤسسه موازيه معناها معطيات الدوله هذيك ومعطيات الوزارات ومعطيات الشأن العام التونسي ومعطيات السياسيين
يحكوا لي كانوا يولوا عند الناس هذوما. شنو هي الشركه هذه؟ وعلاش تعملت؟ وتحت غطاء اذا كان مش تحكي لي بالارقام وبالقانون اني نعرف مش تعطينا معطيات ولا قانونيه، لكن مجرد وجود الشيء هذا علاش اني لحد الان رئاسه الحكومه ما تحركتش فيه الملف هذا؟ وعلاش مش هذا تبع رئاسه الحكومه؟ ما هو عندنا ثقه في رئاسه الحكومه؟ ما هو عندنا ثقه فيه الناس الكل كي ما هو صوتنا له رئيس الحكومه الناس الكل وعندنا فيه ثقه والناس الكل تدافع عليه. يلا خليه هذا تبع رئاسه الحكومه سيدي، المركز هذا خليه تبع رئاسه الحكومه. معليش معناها مخلينه احنا في مجربات سياسيه. اليوم ما نجموش نحكوا على انتخابات 2019 بالمعطيات هذه المنتشره عند ناس اخرى وبالشيء هذا وبالشكوك هذه، واحنا نعرفوا. تاني ساعات يجيني فهمتني ولا ميساج ما نعرفوش من عند شكون، تلقاه فهمتني ولا حزب الفلاني يهني فيا. باش تهني فيا؟ منين جبت معطياتي؟ تاني حزبي ما يعنيش انا حزبي. من اليوم فهمتني ولا نحكيو في حوايج واضحه كلير انات. تحب اليوم تونس تحبوها في الانتقال الديمقراطي، المركز هذايا اقوى من اي مؤسسه موجوده في البلاد، والمركز هذايا هو شريان البلاد وهو سياده الدوله. اليوم ناس تحكي مركز هذا مخترق من احزاب سياسيه ومخترق من دول اخرى، وبما انه الشركات اللي دخلت في المجال هذايا شركات تركيه، بالتالي احنا ولينا تبعين الاتراك جعلنا الدوله العثمانيه باش نخرجوا من المشكل هذا. ويا سيدي نزهوك وانت على راسي وعيني. خليه هذايا الناس تسير رواحها برواحها وخلوه تبع رئاسه الحكومه. خليه المركز هذا، خلي باش الناس حتى حد ما ينجم يلوم غدوه على الانتخابات التشريعيه، وحتى حد ما ينجم الرئاسيه، وحتى حد ما يشكك فيها. كيف في المجال هذا اني زاد فيما يخص الاتصالات والتكنولوجيا وكذا. انا حكيت معك قبل وقلت لك تحكوا فيه كليك راهو غلط وصوره غالطه وطريقه تمويل باش نجيبوا الفلوس والله اعلم وين تمشي. اليوم 3 سنين نطالبوا بتغطيه نتاع شبكه في المهديه، 3 سنين نطالبوا بريزو، 3 سنين ظهر لي المناطق الداخليه المهمشه تحبوها من غير ريزو ومن غير انترنت، فهمتني ولا باش تعبث فيها الناس كيما تحب. اليوم 7000 منطقه في المهديه بدون تغطيه بدون شبكه نتاع هاتف قار. ويجي شكون يحكي لك على رقمنه المدرسه التونسيه ويحكي لك على التكنولوجيا. تيما التكنولوجيا يحط له ساعه بواطه نتاع بريد قدام داره، وحط له ساعه كيفاش يكلم صغاره في الخارج، وحط له كيفاش يتصل، وبعد يحكوا لنا على رقمنا. يزينا من البروباغندا الزايده، وبالله فهمتني ولا نحبوا اجابات واضحه، واذا ما جاوبتش شكرا.